تقرب عليها. شو اسمك انت؟ صعب. شو تسوون جاي النقطة؟ يعني جاي عجوز تبي تتونسين وياهم؟ لا والله، لا والله ما. ايش قد عمرك؟ 12. شو اسم ابوك؟ ها؟ اسمك الكامل سارة ايش؟ سارة احمد. احمد ايش؟ محمود. اللقب عشيرتك؟ ها؟ شو العشيرة مالتك؟ جبور. جبورية انت؟ وين ساكنة؟ هنا. وين هنا؟ مال الجامع. يا جامع؟ مال جامع ابو زعيم. يعني عندكم باليابسات؟ لا. ابقى محلك. اوف حمر. وقف الكلتشيه هذا، وقف خرا، وقف لي اياه. تبي عليه. انت جاي على النقطة مالتنا، جاي على الحرس. والله ما حاسه. زين طالعه من البيت من جامع ابو زعيان، بس تعال صور لي المسافة. الساعة شوفها، شوف الساعة بيش هسه، بيش الساعة هسه؟ 12. الساعة ب 12 الا ثلث، قرب الساعة عليك وصور لي اياها. الساعة ب 12 الى 23 و40 دقيقة و18 ثانية. جاي على الجنوب شو تسوين؟ والله ما قدامك شيء. بعد. بس لي ويا الولد ما دريت. زين الولد هو داز عليك؟ لا. زين انت جاي على الولد لما يصير عليه شيء وتهموه، مو تقولون انتم سوى لكم شيء، انتم قاعد تجون تردون الجنود يتورطون وياكم، يعني انت الان جاي تردين تشوهين سمعه الولد، مجرد انه عرفتوا اسمه تردون سمعه الولد تتشوه. ما اعرف، بس اعرف اسمه اني. يعني الولد كله هاي وكل احنا بالجيش معروف اسمائنا لان نشتغل هنا، شلون بالله؟ لا. يعني جاية هيك حتى تقولين ها ارتكبوا عليه الجنود، بس صور لي ملامحها، شوفها، شوف جسمها، كل شيء مرتجه ترى داخلي، انتبه عليها، فقط الملابس الخارجية، وجاية الى السيطرة تريد نزل ايدك، خلي يشوفوك، نزل ايدك، بعد نزليها، شوفها عارية الجسد من الداخل، فقط لابسه الملابس الخارجية وجاية للسيطرة، وتريد احد الجنود باسم احد الجنود تتقرب، احتمال يكون هذا كمين، او تريد انه انتحال صفة، او تريد تشوه سمعه الشرطة الاتحادية، هذه مجرمه. زين لا تبقى تنجمع. والله بالعكس انا نص قرايبي بالجيش. مو نص قرايبك بالجيش، ولكن انت جاي تبي تشوهين سمعتنا، حتى تقولون السيطرات والشرطة الاتحادية شوهون سمعتها من خلال الكلام بانهم يتعرضون للنساء ويتعرضون للاطفال وانهم ناس يتعدون. بالعكس هم يريدون يحامونا. ليه انت جاية من جامع ابو زعيان؟ ابوك وين؟ ابوك وين؟ حبيبي. ايه؟ شغل. شنو شغله؟ بالنفط. شو يشتغل بالنفط؟ يعني موظف؟ لا عنده سيارة. عنده سيارة. زين انت ايش قد عمرك؟ 12 سنة، وهذا المكياج مخليته؟ اسف انا سيارة جديد. عمرك 12 سنة متمكجة هالمكياج، لابسة الملابس وجاية عريانة، بس هذه الدشداشة لابستها وجاية على الجندي بهالليل هذا، تبين تجي تدخلين جوا بالسيطرة. وبعدين من يصير بيك شيء؟ اهلك يتبرون ويردون من عندنا حق. وتقول الشرطة الاتحادية مو خوش ناس يتهجمون علينا. يعني من يدافعك؟ من وراك؟ يا جهة؟ بس اختي. اختك. اختك شو اسمها؟ رشا. اسمها رشا. شو تسوي دزتك هنا؟ مجرد جندي شفتوه واقف بالشارع او شرطي شفتوه بالشارع صاحوا باسمه اصدقائه او كذا، تنتحلون تردون تتهجمون عليه؟ جاي الساعة 12 بالليل، وين العرض؟ وين الشرف؟ الاهل وين؟ اخوتك وين اخوتك؟ وين اخوتك؟ اخوتك نايمين؟ لعد وين الغيرة والشرف؟ اذا ما عندهم سيطرة على كتب هذا العمر، بس شوفوها، هذا التصوير يشوفها، شوفوها، شوف طولها، مشيتها كم شبر؟ بطول الشبر، شوف يا جهة دافعت علينا، يردون يشوهون سمعة جندي اسمه عباس عندنا، زين؟ سامعين باسمه وجاي يشوه سمعته، انت على من جاية؟ هو على الولد. على الولد، الولد عرفتوا اسمه مجرد انه صاحب اسمه عباس، فانت جاي تشوهين سمعته، ليش حتى تشوهون سمعة الشرطة الاتحادية؟ ليش؟ لانها ضد الارهاب، فانتم تشتغلون الارهاب، انتم جهة دافعت. لا والله عمو. جهة دافعتك ولا لا؟ والله ما حد يسمع عني. لا بس مو. نعم. سار يا سار. سار من سار؟ انت على من جاي هسه؟ هو على هذا الولد. هذا الولد شنو جاي عليه؟ شنو هذا الولد جاي عليه؟ شنو الصفة جاية عليه؟ انا هسه جاي على واحد، شو تردين تسلمين عليه؟ صديق؟ بس سلام. زين متقدم لك خطوبة؟ لا لا. بالسلام. من يوم تعرفون؟ جد صاركم تعرفون الولد؟ يعني هو احنا ما صار لنا اسبوع من استلمنا السيطره، ما 4 ايام صار استلمنا السيطره. اي شخص بالسيطره اصدقائي ينادون عليه، فاحتمال واحد من هذه المحلات او اولادكم او انت او اختك اللي دازتك بهالليل، ليش ما هي جت اذا هيك؟ تعرف اخت انت؟ اللي سواء تقول. ها؟ روح الله يخليك. زين بعد لا، لاحظ المكياج اللي بوجهها، بس لاحظ المكياج بس ايدك. ما منه والله ما. شوف اللماعة هذا اللي بوجهها، شوف المكياج اللي على عيونها وملابسها ما نقدر نشوفها، لكن خيال الجسم مالها شوفه. يعني كل شيء ماكو، بس الدشداشه الخارجيه. وخر ايدك، شوف مد ايدك، شوف ايش لابسه المحابس. زين. مد ايدك على المحابس. خلينا نشوف المحابس، خلينا نشوف المحابس. زين، جاية مزينة حتى بلكن الجنود يسوون شيء وياها. شوف شوف ايش لابسه هذا. ايد مبينة مدفوعه. من دفعت؟ والله عمو اختي والله بالرسول. زين، هذا المكياج اللي على شفايفك وهذا الطبيعي اللي مخليته. منو مخليش مكياج؟